على ذمة هيلين فيشر يلي هي انثروبولوجيست وواحدة من أكثر الناس اللي درسوا الحب على مستوى الدماغ. الأونلاين ديتينج هو شيء أكثر طبيعية من أساليب المواعدة السابقة لهالتكنولوجيا. اليوم بكتير محلات حول العالم المواعدة بتبدأ بإنه اثنين بيلتقوا مع بعض على موقع مواعدة مثل اللي حكينا عنهم بالحلقة الماضية، ولكن من زمان مشهد المواعدة كان يبدأ بإنه واحد يروح لعند وحدة ببار. لكن إذا بترجع لزمان أكثر بشوي، إسا أكثر خليك راجع لحتى توصل عند الهانتر جاذررز، مجتمعات القطاف والصيد. هونيك عندهم كان في شيء اسمه مثل حلقات النميمة، يعني الواحد كان فينه يعرف شيء عن حدا تاني حتى لو ما كان بيعرفه شخصيا عن طريق حلقات من هذا النوع. فإذا واحد ووحدة أعجبوا ببعض جنسيا عن بعيد، فكانوا قبل ما يلتقوا مع بعض بهدف اللقاء الجنسي يمكن المحتمل، كان في احتمال كبير بانه قادرين يعرفوا عن بعض عن طريق حلقات النميمه هي، بانه هي تسال حدا هو يسال حدا الى اخره شيء من هذا النوع. فكونه هيك كان الوضع، هذا الشيء بيخلي هيلين فيشر تحكيه كمؤشر بانه المواعده عن طريق الابلكيشن من هذا النوع ناتشرال طبيعيه اكثر من قصه لقاء اثنين بالشارع او بالبار ما بيعرفوا شيء عن بعض. ملاحظتين بهالخصوص: أول شيء كلمة طبيعي لا تعني جيد أو سيء، لا تعني أخلاقي أو غير أخلاقي، لا تعني عادي أو غير عادي، تعني فقط طبيعي. وثاني شيء يمكن لازم يتاخذ بعين الاعتبار بأنه هيلين فيشر بتشتغل مستشارة لأحدى مواقع المواعدة Match.com. فيشر كمان بتشوف بأنه اليوم البنات بالمجتمعات اللي ما منتشرة فيها جملة إن شاء الله نشوفك عروس ونفرح فيكي بقى، يعني بالمجتمعات المتقدمة البنات ما بقى عم يتزوجوا بكير ببداية العشرينات، وبنهاية العشرينات بيكونوا اوريدي وعدوا أغلب الناس اللي معهم بالشغل، وأصلا بكتير محلات صار تابو إنه الزملاء بالشغل يواعدوا بعض. فكمان على هالأساس كتير منطقي بأنه العالم تستخدم تطبيقات المواعدة لحتى البنت تلاقي شريك حياتها أو الشاب يلاقي شريكة حياته، ولا ليكون ما بكفي يكون شريك أو شريكة وحدة. اليوم أغلب العلاقات الرومانسية وخصوصا الزواج هي تتبع نظام ما يسمى المونوغامي، مونوغامي يعني أحادية الزواج. الكلمة تاريخيا تغير معناها مع الوقت، فمن زمان كانت تعني شريك واحد مدى الحياة، اليوم صارت تعني أكثر بأنه شريك واحد ضمن فترة زمنية واحدة، one partner at a time، شريك واحد بوقت واحد. لسه موضوع المونوغامي في كتير تفاصيل ممكن نرجع لها بعدين، ولكن الفكرة هون بأنه لما بننظر للبشر بيولوجيا فينا نقول عنهم بأنه هن كائنات بوليجينس، يعني متعددي الشريكات، يعني الذكر بيكون عنده أكثر من شريكة. قبل ما تتحمس وتتحمشن ويعلى صوتك بالبيت وانت عم تقول يا مراه خلاص العلم قال كلمته، اتصلي لي مع رفيقتك اللي كانت عندنا امبارح عجبتني بدي اتزوجها، لا روق، لانه رح يجي بالحلقه بعدين بجوز تفاجئك الطبيعه فيه، خصوصي اذا ما بتحب مرتك تتزوج عليك يعني. بس قبل ما نوصل لهنيك خلينا نشوف شو الادله اللي تشير او بتلمح بانه البشر بوليجينس، يعني بيتبعوا نظام انه الذكر عنده اكثر من شريكه انثى. بحكي لك عالم البيولوجيا التطوريه ديفيد براش بانه في صفات معينه بتميز الكائنات البوليجينيه بالطبيعه. اول وحده بانه بالنوع البوليجينس بيكون حجم الذكور اكبر من حجم الاناث، لانه بهالترتيبه غالبا الذكور رح يتنافسوا بشكل فيزيائي بين بعض على الاناث، لذلك الحجم كبير بيكون عنده قدره تنافسيه اكبر على انه يحصل على اكبر عدد من الاناث، وبدورهم هدول اللي عم يحصلوا على الاناث هن يلي عم يتزوجوا اكثر، وبالتالي للجيل اللي بعده كمان رح تكون صفاتهم عم تستمر اكثر، وبدورهم هن كمان رح ينتصروا بالمنافسه على الاناث، وهكذا الذكور الاكبر والاقوى هن اللي عم يمرقوا جيناتهم للجيل القادم. بل في كورليشن مباشر، ترابط مباشر بين درجه البوليجيني، بين قديش حجم بيت الحريم كبير، مع قديش الفرق كبير بين الذكور وإناث كل نوع. مثلا الغوريلا كتير بوليجينس، لهيك بتلاقي الذكر أكبر بكتير من الأنثى، بينما عند الجيبنز يلي هن مونوجامس أحادي التزوج بتلاقي تقريبا حجم الذكور والإناث بيساوي بعضه، وعند البشر حجم الذكر وسطيا 1.2 من حجم الأنثى. لاحظ كمان إنه هذا الشيء بيعني بإنه في تفاوت كبير من فرص التزوج عند الذكور بين بعضهم، بينما بين الإناث تقريبا فرصهم متساويه بالتزوج. وكونه عموما الذكور البوليجينس لازم يكونوا قوايا وضخمين ومتنافسين جسديا بين بعضهم، فهن غالبا ميالين اكثر بكثير للعنف من اناث النوع تبعهم. وكمان في كورليشن مباشر بين درجه البوليجيني تبع النوع مع الفروقات بالعنف بين الذكور والاناث تبع هذا النوع. طيب وعند البشر بحكي لك هالبروفيسور بانه الذكور اعنف من الاناث بنسب متشابهه حتى عند الدول المختلفه بين بعضها عموما بنسب الجرائم. مثلا معدل جرائم القتل بايسلند بيساوي 1% فقط من معدل الجرائم بالهندوراس، ولكن بالهندوراس وبايسلند نسبه الذكور للاناث من مرتكبي هالجرائم هي نفسها تقريبا. مؤشر اخر كمان هو يمكن شيء انت لاحظته من قبل، هو كيف بانه الاناث بينضجوا جنسيا وحتى اجتماعيا بعمر اصغر بوقت ابكر من الذكور. ليش بيتاخر بلوغ الجنسي عند الذكور؟ لانه لو بدهم يدخلوا بكير وبعمر صغير على منافسه التزاوج مع الذكور الاكبر منهم والاضخم منهم بالعمر وبالحجم، فهذا رح يكون شيء غير مجدي نهائيا، ورح تكون فرصهم شبه معدومه بالتزاوج. بينما خذ مثلا الاول مونكيز يلي هن قرود البومه يلي هن مونوجامس تقريبا احادي التزاوج، الذكور والاناث عندهم تقريبا بيبلغوا بنفس العمر. واخر مؤشر هو الدليل التاريخي الانثروبولوجي، لما انعمل مسح لعدد كبير من المجتمعات ليدرسوا كيف كان الوضع قبل التاثير الغربي الكبير على العالم اللي طبعا حمل معه افكار مسيحيه وبالتالي مونوغامي، طلع معهم انه من اصل 849 من المجتمعات الاصليه الانديجينس بيبل في 708 منهم يعني 83% منهم كانوا بيميلوا للبوليجيني،
يعني تعدد الشركات الإناث. عند نص هدول كان هالنظام هو الدارج والمعتاد، وعند النص الثاني كان ممكن تلاقي هالتعدد أحيانا، هي 83%. أما ما تبقى فأغلبهم كان بيتبع نظام مونوغامي، أحادي الزواج، ولكن كان في نسبة كتير صغيرة بتتبع بولياندري، تعدد الازواج، تعدد الشركاء الذكور. نعم البشر ايضا كائنات بولياندرس، ويلي له كمان بعض المؤشرات يلي لساتها ما ادله نهائيه، وانما الامور ما زالت قيد الدراسه وفيها شيء من التكهنات. اول شغله هي انه اناث الثدييات عموما لما بيكونوا بمرحله الاباضه بيكون هالشيء كثير واضح عليهم، كانه عم يعملوا دعايه للذكور انه تعوا تفضلوا انشروا جيناتكم، انا هلا بمرحله الاباضه. اما اناث البشر فبشكل مريب مرحله الخصوبه خلال دورتهم الشهريه ما بهالشكل الواضح، وفي جدل حول سبب ذلك وقد يكون ما يلي. الذكر لو عنده علامه واشاره واضحه للفتره اللي فينه يمرق فيها جيناته من خلال الانثى، كان راح يحرص انه يضل حوالين الانثى خلال هالفتره بالذات بالشهر مشان يمارس الجنس معها، وبقيه الوقت يتركها ويعمل اشياء ثانيه، غالبا هالاشياء الثانيه رح تتدمر اناث اخريات. لكن كون الوضع هيك فمعناها من المستحيل انه الذكر يضل حوالين الانثى ويحميها من الذكور الاخرين يجوا يتزوجوا معه، فهالشيء بيسمح للانثى اذا عجبتها جينات غيره، هذا هو التعبير العلمي تبع انه شافت شاب غيره سكسي، ممكن من وراء ظهر الشريك الاساسي تمارس الجنس مع هذا الثاني بلا ما تعصبه للاول. ويمكن هالشيء بيعني انها رح تاخذ الجينات اللي عجبتها من واحد وما تخسر الرعايه الابويه يلي رح يوفرها الشريك الاساسي. وفي دراسات اخرى تشير بانه الاناث اثناء مرحله الاباضه بيميلوا اكثر للصفات الذكوريه يلي بتشير لتستوستيرون اعلى، بينما بقيه مراحل الدوره بيصير الاهتمام اعلى بصفات مثل الذكاء واللطف والقدره على تحمل المسؤوليه وهيك اشياء. يعني فينا نقول انه الانجذاب عند الانثى عم يمشي على نظامين، نظام عم يدور على جينات منيحه، والثاني بده الشريك منيح بالتربيه والرعايه للنسل للاوف سبرينج. وكونه ما كثير من الذكور قادرين ينالوا اعجاب هالنظامين مع بعض بنفس الوقت، فهالشيء ممكن يتوافق مع نظام تعدد الشركاء الذكور للانثى الوحده. من الاشياء غير المفهومه تطوريا هو النشوه الجنسيه عند الانثى، ولكن في فرضيه بتقول بانه هيدي النشوه هي اشاره للذكر اللي نامت معه هلا الانثى بانه ليك انا رح كون مخلصه الك وما رح نام مع غيرك، مع احتفاظها طبعا بالحريه بانها تنام مع غيره. So if your girlfriend is not having orgasms you should appreciate her honesty. طيب تعدد الزوجات او الشركات البوليجيني اللي حكينا عنه بالاول هو تطوريا اكثر تمثلا من البولياندري، تعدد الشركاء الذكور للانثى الوحده. كونه بحكم الطبيعه البيولوجيه للنطاف والبويضات، البوليجيني البي اوف تبعها نقول النتيجه تبعها اكبر من البولياندري. لكن شو مميزات المجتمعات يلي بتتبع هذا النظام النادر نسبيا تبع البولياندري يلي بتكون الانثى فيه عندها اكثر من شريك ذكر؟ اول شيء لك مثال من الطبيعه مثير للاهتمام بهذا الخصوص. الكاليتريكيدز يلي هن رئيسيات مثلنا بيتبعوا نظام البولياندري لما بيكون حجم المجموعات اللي هن فيها صغير، الذكور بيتشاركوا مع بعض رعايه الاطفال وبتشاركوا الاناث، بس بتحولوا للتزاوج الاحادي للمونوغامي لما بيكبر حجم المجموعه. اما عند البشر ففي دراسه انعملت ب 2012 حاولت تكون اكثر دقه وشمولا من سابقاتها بهذا الخصوص، ودرست هالموضوع عن عدد منيح من المجتمعات، وشافت انه العمل الوحيد المرتبط بشكل قوي كثير مع البولياندري هو انه بهالمجتمعات الذكور بيكونوا اكثر من الاناث بوضوح، وانه لما بمناطق معينه نسب موت الذكور البالغين عم تكون عاليه، عم تكون البولياندري استجابه لهذا الشيء بالمجتمعات الصغيره. وعلى ما يبدو هالمجموعات عندها قدره على التبني او التخلي عن نسب عاليه من ترتيبات البولياندري بسرعه كبيره. تطوريا واضح انه بهالحاله إلى فائده للذكور وللاناث. هالنظام بينفع الذكور بسبب ظروف قله الاناث، لانه مشاركه انثى مع ذكر اخر بتضل كفرصه استمرار جينات احسن من عدم وجود شريكه بالمره. وبالنسبه للاناث كونه بالبيئات اللي عم نحكي عنها اللي عم يموتوا فيها الذكور بالغين كثير، وجود اكثر من زوج هو شيء جيد، لانه حتى لما مات واحد منهم الثاني ممكن يساهم برعايه الاولاد، وهذا الشيء مفيد للذكر بحد ذاته. حتى لو انه مشارك الانثى مع ذكر اخر وجاب ولد منها ومات هو بعدين، بضل في ذكر اخر رح يساهم برعايه الولد، فهذا الشيء بضل احسن له. وعسيره هالموضوع من المثير للاهتمام جدا بانه انتشار البولياندري مترافق بكثير محلات مع انتشار اعتقاد بانه لما انثى بتمارس الجنس مع اكثر من ذكر وبعدين بتجيب ولد، وهذا الولد بيكونوا كل هالذكور اللي مارسوا الجنس مع ابائه البيولوجيين. يعني هن معتقدين اذا وحده حامل ومارست الجنس مع حدا غير الاب البيولوجي كانه نطاف هذا الشاب الجديد عم تساهم بتكوين الجنين بشكل مختلف عما كان سيكون عليه الامر لو انه ما مارست الجنس مع حدا جديد بعد ما حملت. بعتقد واضح كيف هالشيء بيتماشى مع انه عائله بتكون مكونه من انثى من ام مع اكثر من ذكر مع اكثر من اب. في دراسات سابقه على اماكن معينه كمان فيها بولياندري وشافت اشياء كمان مثيره للاهتمام. بعض شعوب الاسكيمو كان دارج عندهم انه جماعه تهجم على جماعه ثانيه وتاخذ نساء وتتزوجهم، فاستجابه لهالشيء اتطور سيستم علاقات بولياندرس، بحيث انه الذكر بيفضل انه بدل ما يجي حدا غريب ويتزوج مع مرته ويمرق جينات غريبه، لا يتشارك مرته مع ذكر اخر يلي غالبا بيكون اخوه صغير، لانه بضل احسن له بيولوجيا بانه باسوأ الاحوال اذا حملت من اخوه الصغير مع ذلك بتكون مرقت جينات قريبه من جيناته اقرب له بيولوجيا من الغريب. هالظاهره اسمها فراترنال بولياندري، يعني البولياندري الاخويه، يلي كمان درجت باماكن اخرى كان تعتبر فيها ملكيه الارض برستيجيوس، يعني شيء مهم اجتماعيا وبنفس الوقت طبعا مهم لتغذيه العائله.
والعائلات كانت تخاف بانه اذا كل ذكر تزوج انثى لحاله وعمل عيله لحاله، فلما رح يورثوا الارض رح يقسموها بيناتهم كلهم، رح تصير كلها اراضي صغيره، لا رح تعرف تغذيهم منيح ولا رح تعمل له برستيج منيح. فالاحسن بانه كل اولاد الذكور يتزوجوا انثى وحده، وهيك بياخذوا البرستيج وبياخذوا الارض المنيحه يلي بتكفيهم كعائله كتغذيه. في كتير لسه تفاصيل ظريفه بهالخصوص، فادعوك انك تشوف المصادر بالوصف الفيديو على اليوتيوب كالعاده. الصراحه كنت رددت اعمل هالحلقه شوي لانه في ناس بتاخذ الطبيعي وبتخلط بينه وبين الاخلاقي، وفي ناس بتخلط بين التفسير والتبرير، وكتير اشياء فلسفيه ضعيفه تبنى على معارف لما ما بتتاخذ بعمق وبصوره شامله وما بيتفلسف حواليها بشكل منيح. فانا كلي امل بانك تتعامل وتتفاعل معلومات برواق وحكمه. كنت ناوي اختم الحلقه كمان باني احكي عن كيف لكن هالمجتمعات كلها تحولت للمونوجامي للاحاديه الزواج، ولكنه بحد ذاته موضوع مثير للاهتمام وبيحتاج تفصيل، فما حبيت اسلقه سلق هيك باخره الحلقه، فيؤجل لحلقه مستقبليه ما بعرف ايمت. بتمنى اذا عجبتك القناه وحاببني كمل شغل عليها بانك تروح على patreon.com/ripples. هذا الشغل كله ماشي بفضل الناس اللي عم تدعم اوريدي على باتريون. شكرا كثير لكم، ناقشني كالعاده بالتعليقات وبشوفك بالحلقه الجايه. سلام.